سلام سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. La soupe تاع الروز ولا شوربة الروز اللي كانوا يديروها بكري ناس زمان مازالت حتى لدركا. تفضلوا معايا نشوفوا المقادير. عندنا شوية زيت، شوية سمن، حبيبه بصل تكون متوسطه، نقلوها مليح، نديرو ملح، فلفل الكحل والقرفه والزنجبيل. هذا واش فيها. ضيفوا اي طرف دجاج عندكم، قلوه مليح مع البصل حتى يدبال معانا. من بعد مرقت هنا واحد النصف لتر تاع الماء وخليت هذاك الدجاج يطيب. من بعد نحيته وضفت هنايا كمية تاع الروز على حساب la sauce تاعكم، يعني ما تكتروش بزاف حتى يجيكم ناشف. بعدها نحيت الدجاج هذاك وفتته وعاودت رديته في la sauce بعد ما طاب هذاك الروز تاعي. هنا درت معدنوس مقطع رقيق رقيق وشوية قارص ولا عصره قارص، حبيت ديروا صفار تاع البيض، sinon c'est pas la peine لانه حتجيكم عاقده بلا صفار البيض. خلطوا مليح هذاك المعدنوس اللي حيعطيكم بنه مع القارص وتتناولوها بالصحة والهنا. ان شاء الله تكون عجبتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.